هل مشكل ارتفاع أسعار الأضاحي في جشع الموال والحل في كيباش رومانيا، أم المشكل في الحقيقة هو في الجزائر والحل أيضا في الجزائر؟ وربما هذا الموال اللي فئة ربما من المجتمع تتوجه لي أصابع الاتهام أنه جزء من المشكلة في الجزائر، ربما هو في الحقيقة ضحية لعدم تطبيق هذا النوع من الحلول في الجزائر التي طبقت في الكثير من دول العالم منذ سنوات. تابعوا الفيديو هذا معايا للنهاية، اشتركوا بالقناة وحاولوا قدر الإمكان أنكم تتفاعلوا مع الفيديو وتخلوا زر الإعجاب وتشاركوه، هكذا باش نقدروا نوصلوا النوع هذا من الأفكار، وربما نساهموا جميعا حتى أنتم بتفاعلكم مع هذا النوع من الفيديوهات في أننا نساهموا في تطبيق بعض الحلول في الجزائر اللي تنعكس إيجابا في النهاية على كل الجزائريين. حسب تصريح رئيس الجمهورية كنا نعتقد أنه لدينا 29 مليون رأس من الماشية، ولكن بعد الإحصائيات الأخيرة لدينا فقط. بالنسبة للمواشي أول مرة درنا إحصاء دقيق 19 مليون رأس، بعاد على 29 مليون. في الإحصائيات الموجودة لدى منظمات عالمية الجزائر لديها 32 مليون رأس من الماشية، يعني في النهاية لدينا تضارب في الأرقام اللي يخلينا حتى رقم 19 مليون هذا رأس ربما رقم غير دقيق، بما أنه أصلا في الجزائر ليست لدينا حتى الآن آلية حديثة يتم بها إحصاء عدد رؤوس الماشية بالجزائر. هناك مشكل أن الموال يشتري العلف بسعر غالي 6000 دينار جزائري بينما يقدر يتحصل عليه بسعر 2000 دينار جزائري، يعني هنايا نقدروا نعرفوا أنه ربما كاين وسطاء أو مضاربين إن صح التعبير يدخلوا كوسيط بين الموال والمصنع اللي ينتج العلف في حد ذاته أو لوناب، ويحاولوا يدوا هامش ربح كبير. هذا اللي يخلي سعر الأضحية في النهاية السعر تاعها يرتفع ويرتفع بطريقة كبيرة ببساطة، لأنه تكلفة الإنتاج على الخروف هذا مثلا أو الكبش هذا تتضاعف. التضارب في الإحصائيات المقدمة والتصريحات تاع الكثير من الموالين هذا يخلينا نعتقدوا ربما ولا نظنوا أنه في الحقيقة هناك موالين في القطاع ربما يصرحوا بعدد رؤوس ماشية أكبر باش يتحصلوا على أعلاف بكميات أكبر، واللي يعاودوا يبيعوها الموالين آخرين يستفادوا منها مش ربح. هناك أيضا ناس ما عندهم حتى علاقة أيضا ربما بسوق الماشية، ربما يصرحوا بمواشي لا وجود لها أصلا، عادي جدا، لأنه إذا كاين كل شيء إداري والتصريحات إدارية يقدر يدخل هنايا الفساد، ويقدر يدخلوا ناس اللي يستفادوا من الوضع هذا ويستفادوا من هامش الربح الكبير هذا اللي يتجاوز في الحقيقة، إذا صحيحة التصريحات هذه يتجاوز في الحقيقة الهامش الربح تاع الموال في حد ذاته، اللي هو من المفروض اللي لازم يكون عنده هامش ربح لأنه يساهم في تطوير الثروة الحيوانية ويحافظ عليها في الحقيقة، وهو المنتج الحقيقي اللي قاعد يمد لنا في قيمة إضافية كبيرة، بالإضافة طبعا للمصانع اللي راهي تنتج في الأعلاف. زيدوا شوفوا مقطع لفيديو لموال انتشر أكثر على تطبيق تيك توك. 89 سنه ونعرف النعجه نولدها، مش نستناها تولد، نولدها باضرب، كي نعود واقف معها نوكلها ونولدها. نجدوا الرئيس تابون، ما نجدوش الوزير ما نجدوش الوزير، كان عينه يضرب يد من الحديد، الموال يطلقوه بينه وبين الرحى، اللي موال راه يروح يدي من الرحى. حنا الشعير نلقاو الكراجات يتباع ب 700 وحنا الموال ندو قوطه في العام وزوينك خويا فيها ولادك. اول حاجه صراحه اللي اثار الانتباه تاعي هو المستوى اللي يتكلم به الموال هذا، ويتكلم بطريقه دقيقه اللي صراحة أفضل من الكثير من الإداريين اللي ربما حتى يصرحوا إعلاميا. أنا بالنسبة لي الموال هذا يجب على الدولة أنها تحميه وتوفر له كل التسهيلات، لأنه هذا الإنسان راهو هو المساهم في الاقتصاد الجزائري في قطاع الفلاحة بطريقة مباشرة وبقيمة مضافة حقيقية. أيضا النوع هذا من التصريحات يخلينا نعرفوا أنه كاين فوضى في القطاع هذا، قطاع الماشية في الجزائر، وكل ما تكثر الفوضى كل ما تكثر الانتهازية، وفي النهاية شكون الخاسر؟ بيان سور المستهلك، وايضا ربما حتى الموال اللي راح ينخفض الهامش الربح تاعو لما يقل الطالب على الماشيه تاعو بارتفاع الاسعار، وهنايا راح يصير لنا انكماش في القطاع هذا اللي ياثر حتى على الثروه الحيوانيه تاعنا من جانب الماشيه في الجزائر. اكيد المعطيات اللي ذكرت في الفيديو هذه ليست شامله، ولكن اهم المعطيات بناء على تواصل مع بعض الموالين ايضا ولا الناس اللي عندهم اللي موجودين في الجزائر وعندهم احتكاك بالقطاع هذا، اللي يخلينا بالمعطيات هذه اننا نشرحوا ولا نقدروا نمدوا خلاصه على المشكل في القطاع هذا في الجزائر. لما يكون عندنا وصف
حقيقي للمشاكل لتما نروحوا ونقدروا نقترحوا حلول. لانه قبل ما يعطيك الطبيب وصفه الدواء لوردونونس لازم يحاول قدر الامكان انه يشخص لك المرض. نفس الشيء بالنسبه لكل القطاعات في الاقتصاديه سواء في الجزائر ولا خارج الجزائر. من خلال واش تطرقت ليه في الفيديو هذا واضح انه عندنا مشكل تاع احصائيات. هذا المشكل رقم واحد. نحلوا المشكل هذا بانشاء تعريف وطني للمواشي بالجزائر، بمعنى آخر أنه يكون كاين سجل أو إحصاء رقمي الأفضل في الجزائر للماشية. هذا الدول كثيرة يعني صراحة وصلت ليه منذ عشرات السنوات. فرنسا هي السباقة للنوع هذا من التعريف الوطني للماشية في سنة 1972 حتى قبل اقتراح منظمة الزراعة والتغذية العالمية للخطة هذه من أجل الحفاظ على الثروة الحيوانية اللي كان هذا سنة 1972. والآن تقدروا تروحوا لمنظمة الفاو هذه تلقاو باللي فرنسا عندها مراسيم اللي تحدد الآلية هذه بدقة، وهذا اللي نحتاجوه في الجزائر الآن. مرسوم واجب التنفيذ على الجميع بإنشاء النوع هذا من التعريفات الوطنية للماشية. الطريقة ماشي معقدة، يكون كاين ايرتاغ أو بوكل أو يعني منقوشة توضع في الأذن تاع الماشية، خروف ولا نعجة ولا كبش، وهذا اللي يخلي الخروف هذاك معرف ويتم التسجيل تاعو. من الافضل انه يتم التسجيل تاعو في اقل من اسبوع، ونفصلوا بين الخرفان ولا الماشيه اللي توجه الى الذبح في اقل من سنه والماشيه اللي مده العيش تاعها ربما اكثر من سنه. والافضل انه يكونوا في زوج ودنين حتى اذا راحت تاع الودن الاولى ولا ضاعت على الاقل ما تضيعش التعريف ولا السجل التعريفي للخروف هذاك. ويكون كاينه عمليه تنسيق في الولايات ويسجلوهم على مستوى الولايات ونجمعوا البيانات هذيك ويكون عندنا سجل وطني للماشيه. هذا يسمح لنا باش يكون عندنا تتبع للخروف في حد ذاته من الولاده تاعو حتى للذبح. اذا كاين امراض نقدروا نعرفوها ونقدروا نحصوها ونقدروا نسجلوها، ويكون التدخل هذا بطريقه مدروسه. ايضا نقدروا نقصوا التهريب لدرجه كبيره، لانه ببساطه يولي الخروف تاعك هذا مسجل وما يقدروش يبيعوه مارشي نوار عن طريق التهريب. ثاني كاين اشكاليه تاع كثير من الموالين ربما ولا بعضهم يذبحوا النعجه قبل سنه ولا قبل مده معينه اللي ينصح بها. هذا اللي يخلي الدوله تراقب العمليه هذه. تعرف الاحتياجات تاع السوق تاعك في حد ذاتها على العلف، لانه ببساطه كي تكون عندك احصائيات دقيقه تقدر تعرف واش يحتاجوا هذا الخرفان من ماكله. كيما العباد، عندك العباد تجيب لهم القمح باش ياكلوا الخبز، سي لا ميم شوز بارابور الاغنام هادو او الماشيه. هذا اللي يخليك عندك دراسه للسوق والمتطلبات السوق، والاكثر من هذا يخليك انك تدعم انتاج الاعلاف والكميه المستورده بطريقه مدروسه اللي يخليك تغطي الاحتياجات تاع الماشيه هذه والموالين هذه. ايضا يخليك تعرف احتياجات السوق من اللحوم وتقدر تزيد في الانتاج وتقدر تتحكم فيه بما ينفع القطاع تاع الماشيه في حد ذاته ويحقق هامش ربح للجميع اللي داخلين في العمليه الانتاجيه هذه، ويسهل ايضا على المستهلكين اللي يتوصلهم المنتوج هذا باسعار ربما اقل من الاسعار المعروضه حاليا. وما يكونش عندك مشكل تاع عيد الاضحى، لانه ببساطه راح تعرف الاحتياجات تاع العيد الاضحى تاعك قبله ب6 اشهر على الاكثر. راح تعرف الكباش ولا الخرفان اللي راح توجه لعيد الاضحى، احصائيه بسيطه قبل اشهر تكون عندك اصلا السجل التعريفي للماشيه تاعك. ببساطه تقدر تعرف الارقام هذو وتقدر تكون عندك خطه استباقيه لعيد الاضحى مثلا، لانه السياسات الاستباقيه لدى الدول هي كل شيء. اما السياسات الترقيعيه ان صح التعبير او تسيير الازمه والتعامل مع الازمه يخليك دوما بعيد على السياسات الاستباقيه اللي تقدر تطور بهم اقتصاد الدوله تاعك، مثلا استيراد خرفان ولا كباش من رومانيا سواء الاستهلاك الآن أو إلى العيد الأضحى. أنا بالنسبة لي هي تسيير لأزمة وليس سياسة استباقية. هذا النوع من الإحصائيات ولا التعريف الوطني للماشية في الجزائر راه يخلينا حرفيا نقدروا نوضعوا سياسة استباقية. أنا شفت واحد التصريح إعلامي لأني حبيت نبحث شوية على الموضوع، لقيت شخص يتكلم على التجريب. تجريب ماذا؟ تجريب ماذا؟ رانا نتكلموا على أمر جرب في دول منذ عشرات السنوات. هذا أمر بديهي لا يحتاج تجريب. هذا أمر يحتاج
ناس اداريين يوقفوا على تطبيق مرسوم رئاسي غير قابل للنقاش اساسا، لانه في مصلحه الجزائريين كلهم في النهايه، والكل ملزم بتنفيذه وانتهى الامر. فنجرب ماذا؟ نجرب هل نحصي الماشيه ام لا بطريقه دقيقه؟ هذه نجرب تخلي المده تطول وتخلي المشاكل تتراكم، وربما ننساو اصلا المشكل في النهايه بعد ما يفوت عيد الاضحى، واللي خلانا من الاستقلال حتى اليوم ما حليناش المشكل هذا. فرنسا سنه 1972 الجزائر خرجت من الاستعمار الفرنسي، يعني نحبوا ولا نكرهوا خلي عندنا سياسات ولا قوانين اللي ديناها من فرنسا، من بينها مثلا البيروقراطيه اللي ما زالت موجوده حتى الان في الجزائر. وفرنسا معروفه انها بيروقراطيه، وانه الدول اللي خرجت من الاستعمار الفرنسي على غالبها اكثر بيروقراطيه من الدول اللي خرجت من الاستعمار البريطاني مثلا. يعني ورثنا البيروقراطيه، بصح ما قدرناش نورثوا حلول عمليه سبقت لهم فرنسا اللي نحبوا ولا نكرهوا توصلنا في دوله متقدمه. على حساب واش راني نشوف كاين دعم، يعني كاين دعم مباشر وغير مباشر من طرف الدوله للنوع هذا من القطاعات باش المواطن بهدف تحقيق الامن الغذائي. مع اني عندي نظره مختلفه الامن الغذائي بمفهومي الخاص، ولكن راني نتعامل مع المعطيات الموجوده في الجزائر اليوم، وما نكونوش هذوك الناس المثاليين جدا اللي يتكلموا خارج المعطيات المتاحه اللي يعيشها الجزائري. وهذا اللي خلى الكثير من الجزائريين يتفاعلوا معنا في القناه هذه اللي ما عندهاش فقط شهر، لانه ببساطه بغض النظر على نتفق او نختلف مع ما اقول، الاكيد انهم يلمسوا باللي راني نتكلم بمعطيات واقعيه بعيدا عن التنظير اللي ما عنده حتى معنى في النهايه. لما نشوفوا قوانين تفرض على تجار بسطاء تاع المضاربه ب10 سنوات سجن ولا ربما 7 سنوات او 10 سنوات، بينما لما نسمعوا ايضا الموالي يتحدث على سعر العلف ب 400 ب 600 فارق هامش ربح تاع 400 دينار 4000 دينار جزائري، يعني من 200,000 حتى ل 600,000. هنايا كاينه مضاربه ولا واش نسموها هذه يعني تقريبا، خاصة انه ربما كاين قوانين اللي تفرض انه العلف يكون موجه فقط للموال. اذا كيفاش القانون يطبق على صاشي حليب وما يطبقش على اشخاص اللي ربما عندهم تاثير سلبي جدا على الاقتصاد الجزائري؟ هذه بمبدا انك تحارب المضاربه بقوانين رضعيه. انا عندي نظره واحده اخرى للطريقه هذه، ولكن حبيت نأكد أنه كاين ربما تناقض، يعني ربما ما عندناش سياسة حقيقية لمحاربة المضاربة بقوانين رادعة حقيقة على أعلى مستوى باش يكون الهدف أكبر. أنا شخصيا نتمنى أننا نتجه إلى الدعم بطريقة مدروسة، يعني بمعنى آخر أنه في كل دول العالم كاين قطاعات يتم الدعم تاعها تدعمها الدولة، خاصة قطاع الزراعة مثلا والفلاحة، ويستفادوا المزارعين ولا الموالين مثلا في الجزائر ولا في أغلب دول العالم اللي عندهم الماشية من دعم، سواء تخفيض الضرائب، توفير الأراضي بأسعار معينة، تسهيلات بنكية. المهم كاين دعم للقطاعات هذه في أغلب دول العالم، ولكن يجب أن يكون دعم مدروس لزيادة الإنتاج، دعم مدروس لزيادة الثروة الحيوانية عن طريق زيادة أعداد الماشية في الجزائر، يعني تدعم اللي يستحق حقيقة الدعم، اللي يمد قيمة مضافة. أما اللي يكون دعم غير مدروس ويكون بطريقه غير واضحه في غياب الشفافيه والاحصائيات الدقيقه، هذا اللي يخلي اللي من المفروض يتم دعمه هو الاخر المستفاد من الدعم هذا، ويدخلوا الانتهازيين اللي يستعملوا الدعم هذا لتحقيق الارباح تاعهم في النهايه، اللي ارباحهم الخاصه، يعني هما تقريبا متاجرين اكثر منهم منتجين ان صح التعبير. شوف الكثير من الموالين يتكلموا على الإسراع في إحصاء عدد المواشي في الجزائر بطريقة مرقمنة أو بطريقة مدروسة. هذا يخليني نعرف أنه الموال هذا ربما ولا الكثير ولا الأغلبية منهم راهم يعانوا في القطاع هذا. أنا لا أعتقد أنه الانتهازي يحب العمل في تحت الأضواء الكاشفة. الانتهازي يحب الظلمة، ما يحبش الشفافية. لذلك بما أنه الناس الموالين هذو فئة كبيرة منهم تطالب بالأمر هذا، إذن كاين عندنا الكثير من الموالين اللي ما لازمش نخسرهم، لانه هما اساس الثروه الفلاحيه تاعنا في جانب الماشيه في الجزائر، نحبوا ولا نكرهوا عليهم مبني القطاع. تخسر هادو راك خسرت قطاع جد مهم تقريبا. ما تقدرش انت تضحي بقطاع منتج من اجل ناس ربما انتهازيين او من اجل بعض الشعبويه اللي تحمل دوم المسؤوليه للموال او للتاجر بعيدا على دراسه القضيه من اساسها، يعني من البدايه للنهايه. في النهايه القضيه ماهيش بالتعقيد اللي رانا نظنوا، خاصه في جانب ارتفاع الاسعار. اذا عندنا مشكل تاع هامش ربح كبير ووسطاء يدخلوا بين الموال
والمصنع مثلا لازم نحلوا المشكل هذا، واعطينا الحل بسيط ويجب ان يطبق في اسرع وقت. انا راح نزيد ندير مثلا منشور على الصفحه تاعي اللي حاب يتابعها على الفيسبوك، راح تلقاوها باسمي جلال بوسمينه، عدد المتابعين فيها 269 الف متابع، هذيك هي الصفحه الوحيده تاعي. راح ندير منشور باش نذكروا، لانه هاد الحلول ما يحتاجوا والو، لا استثمارات اجنبيه مباشره، لا نقل تكنولوجيا، لا والو، بسيطه جدا. عندك سجل، عندك بيانات، احصائيات وطنيه على مستوى ولائي، تولي لك احصائيات على مستوى وطني. عندك مثلا تقدر عن طريق المديريات تاع البيطره اللي كاينين في الجزائر، ولا البيطاريين في الجزائر، جو سي با اسكو هكذا العمليه في الجزائر، مانيش متاكد بالضبط. افضل طريقه نحصوا بها الماشيه بسرعه ونعلقوا لهم هذوك المنقوشات، ولكن الناس اللي راهم في القطاع يعرفوا خير مني، وانا متاكد باللي بسيطه جدا، سواء مشروع وطني خاص او عن طريق استخدام الموارد البشريه المتاحه حاليا اللي راهي تعمل في القطاع. اذا هذا الحل لا نقاش فيه، يجب ان يطبق. اللي راح ناكد لكم انه راح يخلي العلف او الدعم تاع الدوله ان صح التعبير في هذا المجال يروح للموال، اللي راح ينعكس مستقبلا على الاسعار تاع الاضاحي، ربما انها تكون بسعر مناسب. وبعد تطبيق هذا الحل المهم جدا نتجهوا لحلول اكبر واكثر ربما تعقيدا، واللي تحتاج عمل واجتهاد كبير باش نطبقوه على ارض الواقع. نتمنى اني فدتكم بالفيديو هذا، نتمنى اني حاولت نوضح الموضوع هذا في حدود الاستطاعه بناء على المعطيات المطروحه. نتمنى انكم تتفاعلوا معه، وانكم تشاركوا الحلول هذه المقترحه، ولا على الاقل النظره هذه للقطاع هذا في حد ذاته. وفي نفس الوقت ما تنساوش الاشتراك في القناه، وايضا لمن لم يتابع مباشر البارحه راه موجود كما راكم تشوفوا على الشاشه، حاولوا انكم تشاهدوه، لانه فيه تفصيل اكبر لقطاع السيارات وشركات المناوله في الجزائر. شكرا لكم ويعطيكم الصحه.